الشخير، إذا حاب تعرف أسبابه وعلاجه خليك ويانا وتابع الفيديو. الشخير واحدة من الظواهر المرهقة للإنسان، سواء للي دا يشوخر أو اللي يسمع الشخير وما ينام، وهاي حالة أصعب بهواية لأنه نومة الليل ما تتعوض. مو بس هاي، إنما الشخير أثناء النوم يتسبب بالأرق وعدم النوم جيدا خلال فترة الليل. الشخير ظاهرة مزعجة للكثيرين عند النوم، وتعد سبب رئيسي لحدوث الأرق وعدم الحصول على قسط كافي من النوم. ويحدث الشخير نتيجة لانسداد جزئي في مجرى الهواء، فضلا عن أسباب كثيرة أخرى. أحيانا يكون الشخير مصاحب لإحدى اضطرابات النوم، وهي انقطاع النفس الانسدادي النومي أو SA. مو كل اللي يشخرون مصابين بانقطاع النفس الانسدادي النومي، لكن إذا كان الشخير مصحوب بأي من الأعراض التالية فربما يشير ذلك إلى ضرورة زيارة الطبيب لمزيد من التقييم عن الإصابة بانقطاع النفس الانسدادي النومي. توقف التنفس مؤقتا أثناء النوم المفرط نهارا، صعوبة التركيز، الصداع الصباحي، التهاب الحلق عند الاستيقاظ من النوم غير المريح، انقطاع النفس أو الاختناق ليلا، ارتفاع ضغط الدم، والشعور بألم في الصدر في الليل. يكون الشخير مرتفع للغاية حيث يزعج الشريك النائم. وفي الأطفال ضعف مدى الانتباه والمشكلات السلوكية أو ضعف الأداء الدراسي. أحيانا يتميز انقطاع النفس الانسدادي النومي بالشخير مرتفع الصوت، واللي يليه فترات من الهدوء عند توقف التنفس أو توقفه تقريبا. وأخيرا قد يجعل عدم التنفس أو توقفه مؤقتا الشخص يستيقظ، وقد يستيقظ بصوت شخير مرتفع أو صوت خناق. وربما يكون نومه خفيف بسبب النوم المتقطع. قد يتكرر هذا النمط مع توقف التنفس المؤقت عدة مرات ليلا. وعادة ما يعاني الأشخاص المصابين بانقطاع النفس الانسدادي النومي بفترات بطء التنفس أو توقفه لا تقل عن 5 دقائق خلال كل ساعة من ساعات النوم. هاي الأعراض ما تجي من فراغ، إنما من أسباب هواية، أهمها تشريح الفم والجيوب الأنفية، استهلاك المشروبات الكحولية، الحساسية، نزلة البرد، والوزن الزائد. فعندما يقفل الشخص وينتقل من النوم الخفيف ليغط في النوم العميق ترتخي عضلات سقف فمه، الحنك الرخو واللسان والحلق، ويمكن أن ترتخي الأنسجة في الحلق بصورة كافية لتغلق مجرى الهواء وتهتز. كلما أصبح مجرى الهواء لديك ضيق يصبح تدفق الهواء أكثر قوة، ويزيد هذا من اهتزاز الأنسجة، مما يتسبب في علو صوت الشخير. يمكن أن يأثر في الحالات التالية في مجرى الهواء وتسبب الشخير: تشريح الفم، استهلاك المشروبات الكحولية، المشكلات الأنفية، الحرمان من النوم، وضعية النوم. طيب، هل الشخير مضاعفات؟ نعم، قد يكون الشخير المعتاد أكثر من مجرد إزعاج، وبصرف النظر عن أنه يسبب إزعاج لنوم الشريك، إذا كان الشخير مرتبط بانقطاع النفس الانسدادي النومي قد يكون هناك خطر وجود مضاعفات أخرى، مثل النوم نهارا، إحباط أو غضب متكرران، صعوبة التركيز، خطورة كبيرة في الإصابة بارتفاع ضغط الدم والأمراض القلبية والسكتة، خطورة متزايدة لحدوث مشكلات سلوكية مثل العدوانية أو مشكلات في التعلم لدى الأطفال المصابين بانقطاع النفس الانسدادي النومي، زيادة خطر حوادث السيارات بسبب قلة النوم. طيب، شنو أسباب الشخير؟ انقطاع النفس أثناء النوم وانسداد المسالك الهوائية، انحراف الحاجز الأنفي، تضخم الأنسجة داخل الأنف أو وجود زوائد أنفية. قلة النوم تعتبر من الأسباب اللي تؤدي إلى الشخير أثناء النوم. السمنة وتراكم الدهون بالجسم يؤدي إلى حدوث ظاهرة الشخير أيضا. كذلك وجود مشكلات صحية بالأنف أو الحلق أو الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا. قد يتسبب النوم على الظهر في الشخير أثناء النوم. التضخم في سقف الحلق. قد يصاب الإنسان بالشخير نتيجة وجود عوامل وراثية مثل ضيق الحلق أو تضخم اللحمية. مرض ضيق التنفس أيضا من الأسباب اللي تؤدي إلى الشخير. قد يؤدي التقدم في السن إلى ضعف عضلات الحلق، تعتبر من الأسباب اللي تؤدي إلى الشخير أثناء النوم. تناول الأدوية المهدئة واللجوء إلى التدخين من مسببات الشخير. طيب، شلون نعالج الشخير؟ تعتبر ممارسة الرياضة من الطرق المهمة اللي تساعد على توقف الشخير أثناء النوم. يجب إنقاص الوزن مما يقلل من الأنسجة الدهنية اللي توجد في الجزء الخلفي من الحلق. الحرص على الإقلاع عن التدخين نهائيا. عدم النوم على الظهر، لأن هذه الوضعية تؤدي إلى سقوط اللسان باتجاه الحلق، ما يؤدي إلى ضيق مجرى الهواء وتسبب بالشخير. علاج احتقان الأنف أو حساسية الأنف للتخلص من الشخير.
رفع الرأس على وسادة عند النوم. يوجد أنواع من الشراط اللي تلتصق على الأنف عند النوم ما تساعد على التخلص من الشخير. الانتظام في النوم بشكل جيد خلال فترة الليل، لأن قلة النوم تتسبب بحدوث الشخير. عند الإصابة بمشاكل هيكلية بالأنف مثل انحراف الحاجز الأنفي، يجب العمل على علاجها، وقد يتطلب هذا الأمر إجراء عملية جراحية. إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا باللايك والشير، وبالعريف على وعده، يومية معلومة جديدة.